السلام عليكم متتبعين نجارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. كملنا هاد الصالون هذا اللي خدمناه كله بال noyer ودخلنا معاه ال chêne، بقاو بجوجهم طبيعيين اللي كما كتشوفوا معنا جاو انيقين. كما كنقول لكم ديما راه ال noyer وال chêne فاش كيبقاو طبيعيين وكنفيرنيهم كيعطي واحد الجمالية خاصة كما كتشوفوا في الفيديو. بالنسبة لل ramage ديال ال chêne ولا ال ramage ديال ال noyer اللي كيكونوا طبيعيين، بالنسبة لل chêne راه massif يعني مخدوم massif، وبالنسبة لل noyer راه placage noyer اللي كيجي تبارك الله انيق. بالنسبة لل placage كما كنقول لكم ديما خاص السيد اللي يخدمو يكون حريفي ويخدم ال placage مزيان، ما تخافوا منه حتى شي حاجة، ما كيتقشر ما والو. بالنسبة لل massif فيه بعض المشاكل اللي ان شاء الله نديرو فيديو خاص على ال massif ديال ال noyer، وحتى الثمن ديالو كيكون طالع. بالنسبة لل placage الخدمة ديالنا حنا كنتحملوا مسؤوليتها، ال placage كيكون مخدوم مزيان يعني ما غتخافوا من حتى شي حاجة. بالنسبة للصالونات كما كنقول لكم ديما انا الاختصاص ديالي الخشب وكنخدم غير الخشب وكنعطي حقه طريقه كما كتعرفوا. كنقول لكم انا نجار كنخدم الخشب تبارك الله كيجي مزيان. هذا الصالون راه كنت صورته وغنخلي لكم ال lien ديالو في اول تعليق. خدمته يعني قبل ما يتفرش، ومن بعد ما تفرش رجعت عاود صورته باش تشوفوه مفرش. الاختصاص ديالي الخشب، كنخدم في الخشب وكنخدمو الخشب مزيان و premier choix، ويعني عندنا دراية بالخشب، وكنخليو الاختصاصات الاخرين لاهل الاختصاص كلها والحرفه ديالو ويخدم فيها ويبدع فيها. بالنسبة لهاد الكليسه خدمنا الطبيلات حتى هما اللي جاو تبارك الله انيقين وجاو assorti مع الصالون اللي جاو تبارك الله زوينين. كنتمنى من الله هاد الفيديو يعجبكم وزعما نكون قدمت الافادة، واللي عنده شي سؤال ولا استشاره يخلي لي تعليق وان شاء الله نجاوبو كلشي. وكنعتذروا من الناس اللي ما كنجاوبوهمش كيخليو لنا تعليق وما كنجاوبوهمش، راه غير بالخطا، بالعكس راه كنبغيو نجاوبو كلشي.